Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. Ici à la recette en français et en arabe. Salam alaikum البنات كي دايرين لاباس عليكم بخير. نتمنى تكونوا بألف خير ان شاء الله. اليوم غنعطيكم واحد لا روسيت ديال واحد الخبيزات معمرين. هما خبيزات ديال الترك وعمرتهم بعماره مغربيه، والطريقه ديال التحضير جد سهله والمقادير موجوده في كل دار وكيجيو رائعين ورطبين وبنان بزاف. نخليكم مع لا روسيت. Là, je vais vous donner la recette pour faire la pâte et après la recette pour faire la farce. D'abord, on a comme la recette ديال العجينه ومن بعد غنعطيكم la recette ديال la farce باش غادي نعمرو. Alors, pour la pâte, on a besoin une bol de farine. العجينه غادي نحتاجو جبانيه ديال الفرينه. Un sachet de levure chimique de 7 غرام. غنحتاجو خميره ديال الحلوى ديال 7 غرام. Du sel, الملح. Du lait tiède. غنحتاجو الحليب دافي باش نجمعوا العجينه pour mélanger la pâte. 3 cuillères de beurre mou, 3 معالق ديال الزبده دايبه et une cuillère de sucre blanc ومعلقه ديال السكر السنيده. Là, on va passer pour la recette de la farce. Et la recette pour faire la farce, on a besoin de la viande hachée. هنا الوصفه باش غنحتاجوا العماره. عندي الكفته. On a du poivron coupé. عندي هنا الفلفله مقطعه. Du fromage comme ça carré. عندي فرماج مربع، تقدري ديري اي فرماج. Du coriandre. عندي القزبر. Du l'ail تومه. Des oignons coupés. J'ai utilisé une. هنا عندي بصله مشلضه. Du sel et du paprika et du curcuma et du poivre. هذه هي العماره اللي غادي نحتاجو باش نعمرو الخبيزات ديالنا. C'est là la farce pour faire le pain. Là on va passer à la préparation. دابا غادي ندوزو باش نحضروا هاد الوصفه ديالنا. Là on va faire la pâte. هنا باش غادي نبداو غادي نديرو العجينه ديالنا. On va mettre la farine. غنديرو الفرينه ديالنا الفورس. Et je vais mettre les levures chimiques 7 غرام وغادي ندير خميره ديال الحلوى ديال 7 غرام. Et je vais rajouter de beurre وغادي نزيد الزبده. Et je vais rajouter du sucre معلقه ديال السكر et un peu de sel. غادي نزيدو شويه ديال الملحه على حسب الذوق. Et là je vais tout mélanger juste avec ma main avec de lait tiède. هنا غادي نخلط كلشي غير بيدي بالحليب دافي. Là, après mélanger la pâte, il est devenu comme ça. هنا ملي خلطنا العجينه جاتنا بحال هكا comme vous voyez. Là, je vais laisser reposer un peu. Je vais fermer comme ça. Je vais laisser reposer un peu. Je vais les couvrir. هنا غادي نغطيها وغادي نخليها ترتاح شويه un peu près 20 minutes. تقريبا 20 minutes، تقريبا 20 دقيقه نخليوها ترتاح. ونتلاقاو من بعد ان شاء الله باش نصايبوا العماره ديالو. Et là, on va partir pour faire la préparation de la farce. هنا اول حاجه غادي ندير مقله فيها زيت العود سخن. La première chose, je vais mettre l'huile d'olive dans une poêle comme ça. Je vais chauffer. Et je vais rajouter des oignons وغادي نزيد البصله. Et je vais laisser un peu. خليوها شويه تشحر لينا البصيله ديالنا. Et après je vais rajouter des oignons. من بعد غادي نزيد الفلفله. هاد لي كريب اللي غادي نديرو هما دي كريب ديال تركيا ديال الترك، وهنا غادي نديروهم بالحماره مغربيه. هنا غادي نديرو ميلونج كيجيو زوينين وبزاف بزاف بزاف. جربوهم ما غاديش تندموا.
Et là je vais rajouter un peu de coriandre. هنا غادي نزيد شويه ديال القزبر juste un peu. Voilà. Et je vais rajouter l'ail, غنزيد الثومه, un peu de sel, شويه ديال الملحه, un peu de paprika, شويه ديال التحميره, et un peu de poivre, شويه ديال الابزار, et un peu de curcuma. وغادي نزيد عليها شويه ديال الخرقوم. et je vais laisser un peu encore. وغادي نخلي مازال شويه يتشحر. غادي نغطي عليه شي شويه. je vais fermer un peu. on va laisser un peu mijoter. نخليو شويه حتى يتشحر ويطلق الماء ديالو. عاد نزيدو عليها الكفته. et là je vais rajouter le viande hachée. دابا غادي نزيد الكفته. voilà. faut bien mélanger. نحركو مزيان. معليش الكفته ما خاصهاش طيب بزاف. غادي تاخد طياب غير في السخونيه ديال المقله. كنعرفوا الكفته كطيب بالزربه خاطش مازال غادي طيب لينا في لاباط في لي كريب. صافي بركه عليها. غير شي شويه غير تشرب لاصوص ونطفيو عليها. دابا غادي نخليها حتى تبرد ونعمروا نعمروا لاباط باش تشوفوا كيفاش غتجي. et là on va prendre la pâte. دابا غادي ناخذ لاباط ديالي اللي خليتها ترتاح. on va faire comme ça. voilà. غنشكلوهم كويرات. et là on va prendre un peu de farine. غناخد شويه ديال الفرينه. je vais le mettre là. je prends une pâte et je vais servir avec le rouleau. غادي نحتاج لهاد الغولو ديال لاباط باش نسرح العجينه ديالنا. on va essayer de faire une pâte ronde. غنحاولوا نديروها دايره. العجينه تكون دايره. كيف ما كتشوفوا معايا كيفاش كتجي العجينه ديالنا. كيفاش كتجي رقيقه ولكن شاده في راسها. لا جو في ميت لا فارس دودون. دابا غادي ندير العماره هنايا في الجنب غير كوتي. نديرها هنايا كما كتشوفوا معايا. et je vais mettre du fromage comme ça de sandwich. fromage carré. غادي ندير هاد الفرماج ديال الساندويتش المربع. تقدري ديري اي فرماج عندك. انا هذا متوفر عندي داكشي علاش غادي ندير هذا.
et je vais le fermer comme ça. غادي نسدها هكا دايره بحال الهلال comme la lune, et je vais faire avec mes doigts. Sinon vous pouvez le fermer juste avec une fourchette. انا غادي نسدها بحال هكا. sinon تقدري تسديها بفرشيطه، الفرشيطه توركي في الجناب ديالها وتسدي عليها. كتجي هكا. ملي كتعجبني هكا كتجي مدفوره، كتجي بحال شي ضفيره كما كتشوفوا. Et là je vais le mettre dans une poêle chauffée sans l'huile sans rien. غادي نديرها في مقله سخون طيب بلا زيت بلا والو. تقدري ديريها في الفراح بحال هكا، وخاصنا مره نقلبوها. غادي ندوز باش نصايب الثانيه. غادي نديرو شويه لا فارين. on va mettre la farine comme la première. كتشوفوا معايا غادي نقطعها على جوج باش نوريكم كيفاش كتجي من الوسط. لا جو كوبي اون دو بور فوار كومو ايلي. شوفوا كيفاش كتجي. نتمنى تعجبكم لا غوسيت، وما تنساوش تابوناو معايا وديروا جيم وتخليو ليا تعليق باش هكا يبقى يوصلكم الجديد، وتفعلوا الجرس. على بروشين فوا ان شاء الله. باي باي.